لما نسمع كلمة شغل شو بيخطر ببالنا؟ أكيد التعب، المجهود، بس شو لو قلنا إنه بالفيزياء القصة مختلفة تماماً؟ اليوم رح نغوص في المفهوم الفيزيائي للشغل وصدقوني هو غير اللي بيفكروا أغلب الناس. طيب، هذه هي خارطة طريقنا. رح نبدأ بمعنى الشغل الحقيقي، وبعدين نفكك مكوناته ونكتشف عنصر سري اسمه الزاوية، ونتعلم كيف نحسبه، وبالأخير نشوفه على أرض الواقع. يلا نبدأ. تمام. أول شيء لازم نتحدى الفكرة اللي متعودين عليها عن الشغل. يعني الشغل الصعب بالنسبة لنا هو التعب والمجهود، صح؟ طيب، في عالم الفيزياء الموضوع مختلف شوي. تخيلوا هالمشهد، شخص قاعد يدفع شاحنة ضخمة بكل قوته، عضلاته مشدودة ويعرق، بس الشاحنة ما تحركت ولا سنتي. السؤال المهم هون من وجهة نظر فيزيائية، هل هذا الشخص أنجز أي شغل؟ والجواب ممكن يصدم الكثيرين، هو لا. بالفيزياء كل هالمجهود والتعب يساوي صفر شغل على الشاحنة. ليش؟ لأن القاعدة الأولى بسيطة وواضحة: إذا ما في حركة ما في شغل، بهالبساطة. طيب، إذن المجهود لحاله ما بيكفي. شو هي الوصفة الصحيحة للشغل في الفيزياء؟ الوصفة سهلة جداً ومكوناتها 2 بس. أولاً، لازم يكون في قوة، يعني دفعة أو سحبة. ثانياً، هالقوة لازم تسبب حركة، أو اللي يسميها الفيزيائيون إزاحة. لازم الاثنين يكونوا موجودين، واحد منهم ناقص يعني ما في شغل. وهذا هو جوهر التعريف الرسمي. الشغل هو ببساطة مقياس لنجاح قوة معينة في تحريك جسم ما. هو النتيجة النهائية لما تجتمع القوة مع الإزاحة. بس هنا الموضوع يصير أكثر إثارة. القصة مو بس بوجود قوة وحركة، لا، القصة في اتجاههم. العلاقة بين اتجاه القوة واتجاه الحركة، هذا هو المكون السري اللي بغير كل شيء. وهذا هو المكون السري، جيب تمام الزاوية أو كوساين ثيتا. فكروا فيه كأنه معامل المساعدة. هو يقيس قديش القوة قاعدة تساعد الحركة فعلاً. كلما كان اتجاه القوة ماشي مع اتجاه الحركة، كلما زاد الشغل المنجز. وهذا الجدول يوضح الفكرة بشكل ممتاز. القوة والحركة بنفس الاتجاه، مثل لما ندفع عربة تسوق. هنا الشغل يكون بأعلى قيمة موجبة. طيب، القوة عمودية على الحركة، مثل لما نكون شايلين شنطة ثقيلة ونمشي. الزاوية 90 درجة والجيب تمامها صفر، يعني الشغل المبذول من قوة الرفع يساوي صفر. ولما يكونوا عكس بعض، مثل قوة الاحتكاك، هنا الشغل يكون سالب. تمام، الحين فهمنا المفهوم كامل. خلونا ننتقل للجانب العملي. كيف نقيس الشغل ونعطيه رقم محدد؟ الوحدة القياسية اللي نستخدمها لقياس الشغل والطاقة بعد هي الجول. طيب، شو هو الجول بالضبط؟ تخيلوا إنكم تدفعون جسم بقوة 1 نيوتن، يعني تقريباً نفس قوة جذب الأرض لتفاحة صغيرة، وتحركونه مسافة متر واحد. الشغل اللي أنجزتوه بهالحالة هو بالضبط 1 جول. والجميل في الفيزياء هو كيف كل شيء مرتبط ببعضه. بما أن القوة بالنيوتن هي بالأساس كتلة ضرب تسارع، نقدر نفكك الجول لوحدات الأساسية مثل ما نشوف هنا. هذا يوضح لنا كيف الشغل مرتبط بشكل مباشر بالمفاهيم الأساسية للحركة. تمام، خلونا الحين نطلع بهذه المفاهيم من الكتب ونشوفها في عالمنا الحقيقي. وين نقدر نلاحظ هذه المبادئ في حياتنا اليومية؟ وهذا مثال كلاسيكي يوضح الفكرة 100%. لما نرفع شنطة من الأرض إحنا بنبذل شغل، القوة لفوق والحركة لفوق، ممتاز. بس بعدين لما نمشي فيها بشكل أفقي، فكروا فيها، القوة اللي نستخدمها عشان نثبت الشنطة هي قوة عمودية لفوق، بس حركتنا أفقية، يعني الزاوية 90 درجة، وجيب تمام 90 هو صفر، يعني الشغل اللي تبذله قوة الرفع يساوي صفر، ما يهم قديش الشنطة تقيلة. طيب، جاء وقت الحسابات. عنا قوة ومسافة وزاوية. كيف نطلع قيمة الشغل المبذول؟ بكل بساطة نعوض الأرقام في معادلتنا. القوة 100 نيوتن والمسافة 2 متر ونصف، والمهم هنا هو جيب تمام زاوية 60 اللي قيمته نص أو 0.5. نضربهم كلهم ببعض والنتيجة هي 125 جول. لكن في الحياة الواقعية الأمور مو بهالبساطة. غالباً بيكون فيه أكثر من قوة تأثر على الجسم.
هنا عنا قوة المحرك تدفع للأمام، بس بنفس الوقت في احتكاك ومقاومة هواء تدفع للخلف. كيف نحسب الشغل الكلي بهالحالة؟ الحل هو إننا نوجد القوة المحصلة أولاً، يعني القوة النهائية اللي هي فعلاً تسبب الحركة. نطرح القوة اللي تعاكس الحركة من القوة اللي تدفع للأمام، وبعد ما نلاقي هالقوة المحصلة نستخدمها في معادلتنا عشان نطلع الجواب النهائي، واللي هو 15,000 جول. إذن الموضوع كله يرجع لهذه الثلاث احتمالات. ممكن يكون الشغل موجب لما القوة تساعد الحركة، وممكن يكون سالب لما القوة تقاوم الحركة مثل الاحتكاك، وممكن يكون صفر يا إما لأنه ما في حركة أصلاً أو لأنه القوة عمودية على اتجاه الحركة. والحين عشان نختم خلونا نفكر بهاللغز الكوني. تخيلوا كوكب يدور حول نجم في مدار دائري مثالي. جاذبية النجم الضخمة تسحب الكوكب باتجاهها باستمرار. بناء على كل اللي تعلمناه اليوم عن القوة والإزاحة والزوايا، كم مقدار الشغل اللي بتبذله جاذبية النجم على هذا الكوكب خلال دورة كاملة؟ سؤال حلو للتفكير.